شن يوتيوب. اليوم باش نعملوا فيديو مختلف على بقية الفيديوهات. شوف معايا على شنو باش نحكيو اليوم باش نقول لكم ما نعرفش كان انا ولا فما شكون كيفي. فما نوعين من البشر ما نحملهمش كل ما نمشي للبحر. هذوما باش يكونوا نوعيه متاع اولاد ونوعيه متاع بنات. احنا باش نبداو نحكيو بنوعيه البنات توا انتوما خارجين باش تتفرهدوا باش تبحروا باش تبدلوا الجو هكا. علاش التمعجين؟ علاش فهموني علاش التمعجين؟ انتوما خارجين باش تبدلوا الجو، معناتها باش تبحبحوا، هو الصيف باش يجي باش الواحد يخرج يبحر، يمشي للشط، يمشي للبتلات، يمشي للبلايص، معناتها باش يفرح ويبدل الجو متاع عام كامل. انتوما في الافان جايين البحر على خاطر التصوير، من حقك انك تصور ومن حقك انك تهبط ومن حقك انك تشيخ، لكن زاد الشيخ وعمل جو ما تحرمش روحك. توا انت جاي البحر باش تقول لي بالله لا ما نحبش نمس رمل خاطر نولي طبعه ونتمرغد. الكل هو اسمه بحر، اسمه شط، معناها باش اكيد لازمك باش تتمرغد. والا كي تدخل البحر تقول لك ما تغطسنيش خاطر شعري مجبود. يا بنتي مادام مجبودش لدارك علاش جاي للبحر؟ انت مجبود شعرك باش داخله للبحر، اكيد باش تطش واكيد باش يغرقوك واكيد. والا بالله ما تطشنيش بالماء، عندي عامله ماي جاد، عامله الميك اب، ما تفسدهوليش تو يذوب لي الكل. يا بنتي راك في بحر معناتها بحر. لا علينا في الحكاية هذه، اخطانا من هذه. فما بنات حاشيهم كلمة البنات يبداو صوتهم قدن هكا، الكلمة الزايدة أطول منهم قدن هكا، يغصبوا رواحهم باندية البحر. يا معلم راك ما تخوفش، حبي نقولها لك ما تخوفش. راك انت في الافا ما عندكش حتى انوثة. انت كي باش تقول كلمة قدن هكايا ولا تبدا تعيط وعاملة روحك باربو في البحر، راك ما تخوفش، طيح في قدرك. هكا هو راك مراه لازمك فيانة ورزانة، مراه معناتها مش الكلمة قدن هكايا وتبدا عملت لي روحك واوا، فهمت؟ مش معقول هكايا. دونك ارزن شوية، عايش ميمتي ولا عايش بنتي ولا اللي هي المفيد ما عادش تعمل هكايا خاطر فلافا قدرك باش يطيح هكا، هو ما تخوفش. وفما اخر نوعية اللي هي قاهر البشر الكل، تقهر البشر الكل. تجي طفلة صغيرة كيف هذه هكا، فهمت ولا؟ تقول لها امي محسورة، هكا البحر قدامك باهي ميسالش، كي باش تعمل ميسالش، اما تقول لها مانيش محسورة، تحب تعمل حاجة أخرى، تقول لها هكا البحر بعد شوية على العبيد وكاو. علاش راهو بحر، راهو عباد تعوم، علاش باش تشوف هكا تلقاها تعوم تعيف؟ علاش هكا؟ اش عملنا لكم؟ نظفوا رواحكم، نظفوا البحر، خلي البحر للجميع ملك العموم. راهو البحر مش ملكك انت تقول لها برا امشي اعمل فميكا. علاش؟ مش الواحد هكا تصور واحد يعوم هكايا تجي واحدة في وجهه يمشي. دونك يا البنات ويا النساء ويا اللات ويا اللي هو، ريقلوا رواحكم، كونوا بشر، خلي الدنيا تتنظم. اصبروا عليا بركة وجايكم يا الولاد، اصبروا عليا بركة. اوكي يا سيدك ياهو جيناكم يا الولاد. فما نوعية متاع ولاد يبدا يوري في روحه قدام البنات، زعما يبدا يهرب ويشبلق في البحر وعاملهم الكل، وهو قاعد يرخص في روحه. فيق على روحك يا ولدي، يا ولدي انت كي باش تعمل هكاكا ما همش باش يضربوا فيك، وما همش باش يقولوا اوه ملا بوغوس، باش في نظرهم انت ذليت روحك، ما عادش تعمل هكاكا، تبدا تهرب هكايا ودرا شنو، ولا يجيك فما وليد يبدا برطف في بقبق في الماء، زعما شنو نتسلط على البنات. يا ودي فيق على روحك، اكبر شويه ما يسالش، فما حتى بس تكبر هكا شويه برك تشوف النتيجه يا شباب. وفما نوعيه متاع بغوله، ما همش ولاد، ما عمرهم ما كانوا ولاد، بغوله اعمارهم كبار في 23 25 حتى 25، يشد لك كعبورة متاع رمل هكايا متاع تبعة، يشدها ويرميها على عبد يمشي في امان الله، يطيحوا بك الكعبورة يدمغوا بيها. يا ولدي فاش قام هكا مخك قال لك هكايا عبد يمشي في امان الله تمشي تشد لكموتة تراب وترميها عليها؟ يا ولدي اكبر شوية، شنو هذا التخلف؟ راكم كبار يا شباب، راكم كبار، شنو هكا؟ وفما اخر نوعية اللي هي صارت عليا انا. علاش في كل جروب متاع ولاد تلقى بشر يتشمت في سحبهم، عباد يتشمتوا في سحبهم، يكونوا يعوموا هكا شيخين، يلعبوا كورة في البحر، يعملوا جو كيف البشر الكل، مخهم يقول لهم يجي نغرقوه هذايا.
يغرقوك، مش معناتها يغرقوك معناتها يفدلكوا معاك، يغرقوك يقطعوا لك النفس نتاعك، ما عادش تتنفس، تقول لهم سيبوني، تبدا تخبشهم، تبدا تشلبق الكلك في البحر، وهما ما همش حابين يسيبوك. من بعديك الا ما يحطوك في الدقيقه 90 باش يخرجوك، باش انت تسترجع النفس نتاعك. بعد يقولوا لي شبيك لاباس، نفدلك معاك صاحبي. يا ولدي شنو هذا تفدليك؟ انت كنتش تقتل روح انت، تفدليك هذا عندكم ايش وجهك ازرق احمر يشوفوا فيه، ومن بعد نفدلك معاك صاحبي. يا ولدي فاش نحكي انا صاحبك؟ انا البشر هذوما ما عادش ندور بيهم، بعدت عليهم. اذا وزاد نلقاهم حتى كي نمشي للبحر نلقاهم مازالوا البلاد هذوما مازالوا يعملوا هكايا. يا ولدي شنو تفدليك هذا تفدليك توا؟ هكا سافا فرغت قلبي يا شباب بالحق. البغض واللي معبيه الكل في قلبي عندي سنين اول مره نفرغه في فيديو. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ويا شباب ما تنساوش انكم تعملوا السبسكرايب نتاعكم واللايك نتاعكم وكومنتاراتكم المزيانه، وقولوا لي اسكو نواصل في السيريه ذي والا لا. تعالوا نقول لكم تشو تشو.